بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أصحاب الفضيلة والمعالي والسادة الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه لمن دواعي سرورنا وتشريفنا أن أكرمنا الله سبحانه وتعالى بحضور هذا المؤتمر المبارك الذي تنظمه جمعية أهل الحديث المركزية في جمهورية الهند. وقد أسعد قلوبنا هذا الحضور المبارك وهذه الكلمات الطيبة المباركة التي وصلت إلى قلوبنا قبل أسماعنا. ولا شك أن وقعها كان عظيم علينا وقد ألهب مشاعرنا. وما أسعدنا وأسرنا كذلك هذا التنظيم الجيد والذي يجعل من الشخص أن يفخر به ما وجده هنا من حفاوة وترحيب وحسن استقبال، سواء من المنظمين أو من الحضور الكريم. ولا شك أن ما نشهده اليوم في هذا المؤتمر بلا شك أنه يرسل السعادة والحب في قلوب الجميع، ويؤكد على حرصكم أنتم أبناء الهند ومسلمي الهند على أن ترسلوا للجميع الصورة الطيبة الحسنة المباركة عن ديننا الإسلامي الحنيف كما أوصانا رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم. ولا أريد أن أطيل عليكم، أجدد الشكر إلى الأخوة المنظمين، ونأمل بإذن الله تعالى اللقاء بكم قريبا. جزاكم الله عنا خير الجزاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.